جه. يا ربي يطلع مراد، يا ربي. خليني اروح افتح الباب بسرعة، لو يكون مراد اجا. انا مش مصدقة. خليني اروح افتح الباب بسرعة، يلا يا رب استر. ايه ده؟ رفيف، شو عم تعملي هنا؟ يلا اطلعي من برا بيتي، اطلعي بسرعة. انا مش هطلع ولا حاجة، انا رح اسكن هنا في البيت ده، والبيت ده رح يصبح ملكي، فاهمة؟ انت شو عم تحكي؟ انقلعي برا بيتي، اطلعي. لك انت مغفلة جايالي قدام بيتي وبتقولي لي الكلام الوحش ده والتافه. اطلعي برا يلا، انقلعي من وجهي، اكرهك. لو خليني مراد اقتلك كنت قتلتك من زمان. يا ترى انت شو عم تخبصي لحالك؟ ده البيت ده بيتي، افهمي. يا ربي، كأنه رح تروحي لمكان تعالجي فيها عقلك ولا شو. لوين داخلة؟ تستني هنا. لك شبكي انتي، انزعي ايدك عليا. اسمعيني كويس، لو مو هتروحي من البيت ده انا رح اقتلك، سامعة؟ لكن وين بطنك الجميل؟ وين البيبي؟ البيبي جاي في الطريق، هو مراد، ورح نعيش في البيت ده. خدي بنتك لحالك وانا رح اعيش معاكم هنا. مراد قال لي انك رح تعيشي هنا. شو؟ مراد بيقول الكلام ده انه رح تعيشي معانا في نفس البيت؟ مستحيل. ابقي هنا حتى يجي مراد وانا رح ورجيكي يا رفيف. ديما، شو عم بيصير؟ المرة دي جايالي وبتقولي أنا راح أعيش في البيت ده وده القصر بيتي، كيف عشان تيجي بالوحشية دي وبتقولي راح أعيش هنا؟ أنا قلت لها إنها تعيش معانا. كيف؟ المرة الوحشة دي راح تعيش معايا أنا؟ اتفضلي خدي بنتك ويكفي هذا، ويكفي هذا الشجار اللي بتعملي بيه. يلا خديها. دي بنت مين؟ أنت شو عم تقول؟ ديما اسمعيني كويس، شوفي شو عم بيصير؟ انا ما فهمتش اي حاجه، فهمني مراد. دي بنتك، خديها. بنتي؟ يا كيف؟ دي بنتي؟ ايوه دي بنتك. هو انت جيت البنت؟ ولدتها رفيف قبل ايام وانا ما حبيتش اني اقولك، وجينا اليوم، فاهمه؟ ورفيف رح تعيش معانا في نفس البيت، واوعك تقولي لي لا، انا اللي بقرر هنا، او رح اخد البنت واروح انا ورفيف نعيش في مكان تاني. ادخلي رفيف. تمام. دي غرفتك، اقعدي فيها. خلاص تمام. يلا انا رح روح وانتي اقعدي ارتاحي شويه. تمام، شكرا جدا بجد. يلا مع السلامه. مع السلامه. يلا. يلا عليها يا ديما، مسكينه والله، لو شافت وجهها لما اتصدمت. لك انا رح ورجيكي ورح دفعك كل الثمن اللي عملتيه لقتل اختي. رح تموتوا كلكم واحد تلو الاخر. يا روح قلبي، انتي بنتي الحلوة، انا مش مصدقة خالص. يا روحي لا ما تبكيش. تمام يا ماما، هعطيكي كل حاجة. تمام كده. يا روح ماما، تعالي لعندي. بحبك يا قلبي. يا مامي يا روحي، يلا خليني اعمل لك ببرونة. تمام، اوعك تبكي مرة تانية، مامتك جنبك يا روحي. تمام، دي الببرونة لقالك. تمام، يلا اشربي. يلا اوبس، يلا كده اهو، بالصحة والهنا يا روحي. تمام، يلا الآن شوف بدي اعمل لك. تمام، يلا روحي نامي يا مامي.
نامت يا روحي. أنا أول مرة بحس بالأمومة. ده أنا مش مصدقة إنه عندي بنت مثلك. بحبك يا روحي، اوعك تبعدي عني وتكرهيني مثل أبوكي. أنا بموت فيكي يا روحي، وراح أعيشك كل اللي بدك إياه، وراح أخدلك كل اللي بدك إياه، المهم تبقي جنبي. بحبك يا قلبي، بحبك أوي. بس المرة دي المفروض إنها تبقى جنبي. كيف بتعيش معايا في نفس البيت؟ أنا لازم أخرجها من البيت ده اليوم قبل غدا. أنا راح أورجيك يا مراد كيف تجيب لي العفريتة دي هنا معايا تعيش في نفس البيت. لك أنا راح أورجيكي يا رفيف، بدك تلعبي معايا؟ أنا راح أورجيكي اللعب. خلاص هتطردك من البيت ده اليوم قبل غدا، وراح تشوفي بعينك الوحشة دي. الله عليكي، قلتلك أنا عصبتيني. أوه خلاص، أنا مش هعصب حالي. أنا راح أورجيكي وراح أطردك من البيت ده اليوم قبل غدا. أنا راح أورجيكي، راح أورجيكي يا رفيف، أنا راح أورجيكي. يا هلا، عاجبك البيت؟ أيوة ده بيتي، انت شو عم تقولي؟ طبعا راح يعجبني، ده عملهولي مراد. انت شو عم تخبصي لحالك؟ ده بيتي أنا، وأنا لو بدي أطردك كنت طردتك من زمان، بس عشان خاطر مراد ما يزعلش مني. تمام؟ عشان خاطر مراد ما يزعلش منك. اسمعيني كويس، مراد بيحبني أنا، وانتي خلاص يا ديما راح حبك. رمناه في البحر، رميناه امبارح في البحر. خلاص يا رفيف، اسمعيني كويس، انتي مش فاهمة كل الحكاية. مراد عم يلعب بيكي يا حبيبتي. مراد ما بيحبكيش، مراد بيحبني أنا. مراد فضلت عنده بنت وخلاص، عنده زوجته اسمها ديما، وبنته الصغيرة اسمها ياسمين. فاهمة؟ على فكرة البنت دي أنا اللي حملتها في بطني، مو أنت يا ديما. فاهمة؟ ومراد بيحبني أنا، ما بيحبكيش. خلاص حبك رميناه في البحر قلتلك امبارح. فاهمة؟ رميتوه في البحر، في الواد، في الأنهار كلها. مراد بيحبني. فاهمة؟ يعني أنتي مالكيش دخل في الحكاية تبعنا. مراد متجوزني أنا، أنتي بس تضيعة وقت. يعني رح يحبك في فترة ويروح الحب ده، ورح يبقى يعيش معايا أنا وبنته ياسمين. فاهمة؟ انتي بتخبصي كتير يا ديما، مش فاهمة الحكاية جاية بتتكلمي معايا. ده انتي اللي هتطلعي من البيت ده، مو أنا. رح تشوفي في الأيام الجاية، رح تشوفي كيف هتطلعي. اليوم، غدا، بعد غدا، يعني رح تطلعي، وأنا رح ورجيكي كيف رفيفة بتلعب. فاهمة؟ أنا خفت جدا يا رفيف. خلاص يلا ورجيني كيف رفيفة بتلعب. مو راح تشوفي اليوم، راح تشوفي مع الأيام كلها، وانت راح تطلعي من البيت ده، والبيت ده راح يفضل ملكي أنا. فاهمة؟ ايه راح نشوف. يلا، خفت جدا كمان أنا. مسكينة يا ديما، الله عليكي، أقسم بالله ضحكتيني من قلبي. الله. الضحكة دي مو راح تفارقني يا ديما. أنا راح أورجيكي، والله فرحانة جدا عشان جيت للقصر ده. راح يفضل ملكي أنا، راح يفضل ملكي أنا. القصر ده راح يفضل ملكي أنا. لا أنا ورجيكي، عصبتني الزفت دي. والله لو ورجيكي انتي وياه مراد. انتي راح تطلعي من البيت ده، انتي راح تطلعي من البيت ده. ايه راح نشوف. لو انا ما طلعكيش من البيت ده ميتة ما كونش ديما. الو ماما نعمت، انتي ليش اتصلتي فيني؟ تمام، انا راح اخبرك بحاجة تانية. مراد اليوم جاب رفيف للبيت، وكمان البنت اتولدت واحنا سميناها ياسمين. انا مش مصدقة خالص، فضلت عندي بنتي، بس رفيف مش عارفة كيف اطلعها من البيت ده. مراد كان مصر انه يخليها في البيت. شو بدي اعمل يا ماما نعمت؟ انا لازم اتخلص منها اليوم قبل غدا، عشان البنت دي ناوية على حاجة تانية.
مش عارفة شو بدها تعمل. دي صبحت قوية وبتتكلم معايا وتواجهني كمان. ايه؟ شو قلتي؟ البنت؟ شو؟ ماما نعمت انت شو عم تقولي؟ ماما نعمت انا لازم اتقابل معاكي اليوم قبل غدا. كيف الكلام ده؟ البنت؟ ايه؟ شو عم بيصير؟ البنت دي مو بنتي.